أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الدرس الثامن الجزء الثاني Lesson number 8 الحروف اللين حروف اللين تا واو فتحة تو تا يا فتحة تي تو تي ثا واو فتحة ثو ثا يا فتحة ثي ثو ثي دال واو فتحة دو دال يا فتحة دي دو دي ذال واو فتحة ذو ذال يا فتحة ذي ذو ذي را واو فتحة رو را يا فتحة ري رو ري زا واو فتحة زو زا يا فتحة زي زو زي سين واو فتحة سو سين يا فتحة سي سو سي شين واو فتحة شو شين يا فتحة شي شو شي صاد واو فتحة صو صاد يا فتحة صي صو صي ضاد واو فتحة ضو ضاد يا فتحة ضي ضو ضي طا واو فتحة طو طا يا فتحة طي طو طي ظا واو فتحة ظو ظا يا فتحة ظي ظو ظي لام واو فتحة لو لام يا فتحة لي لو لي نون واو فتحة نو نون يا فتحة ني نو ني همزة واو فتحة أو همزة يا فتحة أي أو أي با واو فتحة بو با يا فتحة بي بو بي جيم واو فتحة جو جيم يا فتحة جي جو جي حا واو فتحة حو حا يا فتحة حي حو حي خا واو فتحة خو خا يا فتحة خي خو خي عين واو فتحة عو عين يا فتحة عي عو عي غين واو فتحة غو غين يا فتحة غي غو غي فا واو فتحة فو فا يا فتحة في فو في قاف واو فتحة قو قاف يا فتحة قي قو قي كاف واو فتحة كو كاف يا فتحة كي كو كي